فمن يطالب في نوع من أنواع التقسيم في سوريا عنده جهل سياسي وحالم، وكثير من الأحيان الأفكار الحالمة تؤدي أصحابها إلى الانتحار، مو شارح واقعه بشكل جيد. فبالتالي هو بيرفع سقف معين ويطمح إليه، بيسمع شوية تسقيف، بياخذ خطوة للأمام، بيكون هو يسقط نفسه من جبل يعني عالي يهوي فيه إلى قاع المحيط. فعوامل التقسيم في سوريا غير متوفرة عند أي أحد، غير متوفرة عند أي أحد، وهي يعني شبه مستحيلة في سوريا، عدا أنه المجتمع في سوريا هو غير قابل للتقسيم. حتى بعض المناطق اللي فيها نوع من الرأي تجاه التقسيم، أهل هذه المناطق بأنفسهم ضد التقسيم. فلذلك أنا بشوف أنه لكن هي عناوين مستفزة، تستفز شعور المجتمع، تستفز شعور المواطن، تستفز كذا، وصاحب هذه الدعوة لا يأتي إلا بالضرر على نفسه وعلى المجتمع الذي يحاول أن يعني يؤمنه بشكل من الأشكال. عملية أيضا بعض الأطراف يحاول أن يستقوي بقوى إقليمية مثل إسرائيل أو غيره، كمان بشوف هذا شيء كثير صعب ولا يمكن تطبيقه، لأنه المنطقة الجنوبية منطقة ذات يعني أيضا كثافة بشرية، وأي عدو يريد أن يدخل إليها يعني سيضطر أن يضع شرطي على باب كل بيت. هذا شيء صعب شوي بالواقع الحالي يعني. فبالتالي هي المرحلة اللي الآن بعض الأطراف تحاول أن تثيرها في سوريا هي مجرد إزعاجات يعني صح التعبير، ومحاولة تلويح بالضغط لاستجرار سوريا إلى أماكن معينة. فأنا لا أشعر بالفزع الكبير من هذه الدعوة، وأرى أنه فرص في المعركة تحرير سوريا فرصها السلمية كبيرة جدا، وما يجري في الإعلام على الطاولة مختلف تماما. لا أرى أن سوريا فيها مخاطر تقسيم، فيها رغبات عند بعض الناس لعملية تقسيم سوريا ومحاولة إنشاء كنتونات فيها محلية وداخلية، لكن منطقيا سياسيا عرفيا عقليا هذا الأمر مستحيل أن يحدث، لأنه له ظروف. يعني اليوم الخريطة الحالية اللي قائم عليها العالم وأقيمت عليها بعد الحرب العالمية الأولى، ومخلفات الحرب العالمية الثانية أجرت تحديثات أو تغييرات ضيقة وبسيطة. تغيير الخرائط الحالية على المستوى العالمي هذا خطر كبير وكثير صعب أنه يتنفذ يعني. لذلك تشهد أحيانا بعض الأماكن حصل فيها حروب طاحنة بعنوان التقسيم، ويكون طرف مدعوم غربيا ودوليا وكذا وهو الذي يريد أن يعني يسعى إلى التقسيم، وما يأخذ هذه الموافقة بعد 30 سنة 25 سنة. مثلا جنوب السودان كمثال، رغم أنه كان مدعوم غربيا والعالم ما كان مع توجه الحكومة في السودان، لكن ما أخذ استقلاله بشكل سهل وهين. ليش؟ لأنه تغيير الخرائط الحالية يدفع إلى العدوى. أي مكان يقسم، ففي كل منطقة في العالم فيها ناس حابة تتقسم، يعني إقليم كتالونيا في إسبانيا، إيرلندا الشمالية، إقليم في ألمانيا مثلا، بعض الأشخاص في تركيا، بعض في العراق وما إلى ذلك. فأي مكان ينجح فيه التقسيم فهذا يعمم، لذلك العالم بخاف من موضوع إقرار أي نوع من أنواع التقسيم، فلا يؤيده بشكل من الأشكال، حتى لو حصلت فيه كثير من الإشكالات والظروف المحيطة فيه.